نبقوا نتبعوا في اللي يصير تو. الاتحاد والنهضه ماكلين بعضهم. ما نعرفش يا مدرا، هذه وضعية اللي يحب عليها الاتحاد واللي يحب عليها النهضة باش الركاب تدخل معناها تدخل في الدوامة هذه. نحبوا نوصلوا لهم message معناتها tout en bref. شباب الركاب باش راهو قال لهم هذايا، راهو اللمة هذه تاع الشباب هذيا سموها كما تسموها، وبربي كما يسموا في حملات مضمض وتمرد وترى شنو هذه يسموها دويو. نحن اذا كان باش تتحركوا حاجة حجر في الحوم، انسان تسمع في الكلام الزايد، بنات مش عارف باش تسمع ولا حجر يثرني، رانا ماناش تاع حاجة، رانا ماناش. اذا كان باش تتحركوا اي تحريكه رانا باش نضبطوا للسواحليه والعاصمه والاحزاب القذرة الفوق هاك الفكرة اللي تحركوا بها تو، اللي راهو عمر البوزيدي راهو طيح لك النظام. يا سيدي نحن ماناش باش نطلعوا بتفكيرنا كبير اللي فوق، وماناش باش نمشوا لا نطيحوا لا في النظام ولا هازين عليهم لا هازين طراكسات نطيحوا فيها. خلوا فكرنا محدود لهنا، رانا باش نخموا في الرقاب، حاجتنا نلموا الشباب الثورة اللي تحرك في الثورة. الاتحاد اعطيناه فرصة وقرب لنا وشجعناه وقويناه، من بعد عفس فينا. الاحزاب ما عطاها ربي ما لا فايده لا نسمي باش ما ننساش. الاحزاب كيف كيف خدمت بينا، قربت للشباب في اعتصام التشغيل في المعتمديه وفي البلايص الكل في مكاتبها، وشربت الشباب قعد الزوال مزمر. الاتحاد شهر يضرب استاذ يضرب في مليون، راهو شهريته جابتها عيد وراهو في جيبه. الزوال بتاع الحظيرة راهو ينجم يقول لك 4 ايام دخلت المعتمديه بعضها ما عندناش فلوس، حاجتنا نرجعوا لهم. الشباب الثوري لا يهمني لا في اللي عامل لاحق ولا في البوكت لا في منه، حاجتي بيه ما يهمنيش في لوك وما يهمنيش في ايديولوجيته، حاجتي بيه لهنا في ال rond-point وفي الشارع وتابع انه مستقل بضمير وبمخ وبقلب اللي حضر به في الثورة. نحن نحب نقول هنا معتمد باش يصبح يخدم. النهضة حزب ترى شنيا، عندك بيروك شدو، عندك امور سياسية تحب تدخل في اغتيالات، في موجات عنف، في طيحني ونطيحك، اكروا كماين هاكم بفلوسكم برا تعاركوا ورا جبل في الخلال المخلب. الرقابة هذه راهو تو الشباب يحمي فيها مستقلة 100%، لا فايده لا لتغامزاتكم لا لبرامجكم المذرحه خلوها لبرا. شباب الرقاب باش يحرص المعتمديه وباش يراقب، مش باش يحرص برك. اذا كان باش تحطوا شمس الدين par exemple مش نأيد فيه في نهضته. فكرهم راهي الاتهامات وصلتنا. وعلى فكرة كما قال لك نحن هنا رانا باش نحضروا احنا الموجه بتاع كلات كبيرة ياسر. صبر حكاية ممكن اعطاها ذاك فلوس، ممكن جاب منها، ممكن غاير، فهمتني؟ حاجتنا بالشباب هذا وباش يتلم الشباب اللي تحرك في الثورة قبل لا يدخل لا في منا لا في منا، حاجتنا به موجود يحمي رقاب وبوزيد الاولى 37 كيلومتر العجلة باش تهرب. حاجتنا بكم انتم، حاجتنا بكم انتم تاخذ كل لحمه واحدة. يا ودي قزينا من الطبقة، قزينا من الفرق، قزينا من كل شيء، كل بلحت وكما غير لحت وكل ماذا بينا كل نرجعوا بعضنا. يا ولدي قسما بالله كان تخلي في مزايدات، قسما بالله العظيم كان ماشي في هاوية. عندكم بلاد، عندكم مؤسسات، بجاه ربي احرصوها، بجاه ربي اخذوكم من الاحزاب، اخذوكم من اي حكاية باش تزلكم بخيركم يا زينة. والله العظيم عامين الثاني كل عيد واحدة توا، لا عاد خو يعرف خو، لا عاد بي يعرف خو، لا عاد ام تعرفوا نقولوا ما يستعملكم حتى واحد. وماذا بينا، ماذا بينا الاستعمال باش يستعملكم اي حزب يستعملكم، بجاه ربي اخذونا منها، بجاه ربي، بجاه ربي ايد واحدة يا ولادي. سيدي رمضان اقسم بالله العظيم كان مهزله، اقسم بالله العظيم كان مهزله صحيحه. اعطيني واحد راه ما كلمش صاحبه اقل من نهارين، يكثر واحد عنده 4 سنين مش مكلمه، كذا رمضان تحكوا عليه، تعطوني ايد واحدة، ايد واحدة. والله البلاد اللي ما يساوي حتى، والله الا ما يهزها كان شبابها، والله البلاد هذه الا ما يقوم بها كان شبابها. والسلام عليكم. يرحم والديك. الاولاد انا سمح قبل ما تمشوا ولا سمحوا اللي هو.